السلام عليكم وأهلا بكم. موضوع النهاردة مهم لأنه بيتكلم عن الرمال البيضاء، واحدة من ثروات مصر المدفونة والغير مستغلة، واللي هي كفيلة إنها تحول مصر لواحدة من أغنى دول العالم. تعالوا نشوف إيه هو سر أهمية الرمال البيضاء وإزاي نقدر نستغلها ونحقق نهضة اقتصادية كبيرة جدا. الموضوع ده مهم، ياريت نتابع الفيديو للنهاية. في البداية خلونا أقول لحضراتكم الخبر الجيد، وهو إن مصر بتمتلك أفضل أنواع الرمال البيضاء في العالم. لكن الشيء المؤسف في الخبر إن لحد الآن مصر ما استغلتش كنوز الرمال البيضاء بالشكل الأمثل، وما زال في إهدار كبير بيحصل لثروة طبيعية مهمة جدا. خلونا الأول نعرف إيه هي الرمال البيضاء وأماكن تواجدها وبتستخدم في إيه. الرمال البيضاء هي أغلى أنواع الرمال، موجودة في مناطق كتيرة في صحاري مصر زي سيناء ومنطقة الواحات بالصحراء الغربية. اللي احنا عارفينه عن المناطق دي إنها بتعد مزارات سياحية بيجي لها السياح كل سنة يشوفوا الرمال البيضاء وروعة المناظر الطبيعية. لكن اللي ناس كتير ما تعرفوش إن الرمال البيضاء بتحتوي على كنز مهم جدا، وهو المادة الخام لعنصر السيليكون، واللي بيعد عصب التطور التكنولوجي العالمي والخام الرئيسي في صناعة الخلايا الشمسية والرقائق الإلكترونية، واللي بتعد سبب الطفرة التكنولوجية الكبيرة اللي بنعيشها حاليا. لو بصينا على سبب جودة الرمال البيضاء في مصر هو نقائها، بيرجع لسببين. أول سبب إن نسبة تركيز خام السيليكا فيها بيوصل ل 99.79%. تاني سبب إن نسبة أكسيد الحديد غير المرغوب فيه بتكون قليلة جدا وبتوصل ل1%. عشان كده الرمال البيضاء المصرية بتعد الأجود في العالم. الكنز الطبيعي ده موجود في أكتر من مكان في سيناء والصحراء الغربية، لكن أفضل مكان وأكتر مكان غني بالرمال البيضاء سهلة الاستخراج هو وادي الدخل. الوادي ده موجود جنوب غرب الزعفرانة بالصحراء الشرقية. سبب تميزه إنه بيبلغ سمك الطبقة الرملية فيه 100 متر، وكمان مفيش غطاء صخري، ودي ميزة كبيرة جدا لأن ده بيقلل تكلفة الإنتاج وسهولة استخراج الرمال البيضاء. كمان موجود كميات كبيرة من الرمال البيضاء في وادي قنا وبسمك كبير جدا، بالإضافة لبعض الجبال بشمال سيناء ومنطقة أبو زنيمة وهضبة الجنة بجنوب سيناء، واللي بتتوفر فيها كميات ضخمة من كنوز الرمال البيضاء. فخلينا أقول لحضراتكم احتياطي مصر من الكنز ده بيوصل ل 20 مليار طن، متوزع بين صحاري شمال وجنوب سيناء والصحراء الشرقية والصحراء الغربية. تخيلوا حضراتكم لما يكون عندنا كنز بالحجم ده ولحد دلوقتي غير مستغل. الكارثة اللي بتحصل إن مصر بتصدر الطن الخام من الرمال البيضاء بقيمة $40 بس، في حين إن سعر الطن لبعض المنتجات اللي بتدخل في صناعة التكنولوجيا بتوصل ل$100,000. هتقول لي الصناعات دي في الوقت الحاضر بتستحوذ عليها دول زي أمريكا والصين وغرب أوروبا. فعلا الكلام ده مظبوط، لكن على الأقل نقدر نستفيد من الرمال البيضاء بشكل أكبر في صناعة الزجاج مثلا، اللي بيوصل سعر الطن فيه ل$1000. كمان نقدر نستخرج عنصر السيليكون من الرمال البيضاء عشان يدخل في صناعة الخلايا الشمسية بدل ما احنا بنستوردها. وقتها هيكون سعر الطن الواحد $10,000. الأهم من كل ده إن السيليكون بيدخل في صناعة الرقائق الإلكترونية، واللي بتدخل في صناعات كتيرة زي الكمبيوتر والموبايل ولوحات التحكم الإلكترونية. وقتها هيكون سعر الطن أكتر من $100,000 زي ما قلنا في أول الفيديو. فلما نيجي نقارن $40 سعر الرمال البيضاء خام و$100,000 سعر منتجات السيليكون، هنلاقي فرق كبير جدا بيوصل ل 2500 ضعف السعر. الغريب في الموضوع واللي يخليك حزين إن أغلب الدول اللي بتستورد الخام من مصر بترجع تصدره لنا منتجات بأضعاف السعر، زي تركيا مثلا اللي بتصدر لنا منتجات زجاجية بسيطة وبأسعار عالية، زي الأطباق والكوبايات والمنتجات الزجاجية، واللي سعرها بيوصل ل10 أضعاف السعر اللي اشتروا بيه المنتج خام. طيب إيه هو الحل عشان نقدر نستغل الثروة المهدرة دي؟ أولا نوقف تصدير الرمال البيضاء في شكلها الخام. الخطوة دي أخدناها بالفعل في عام 2016 بعد توصيات مجلس علماء مصر التابع لرئاسة الجمهورية، وصدر وقتها قرار بوقف التصدير. لكن السؤال هنا، هل القرار اتنفذ بشكل كامل؟ للأسف لسه. فأول خطوة لازم نوقف إهدار تصدير الرمال البيضاء. تاني خطوة لازم نبدأ فيها هو إننا نعمل مجمعات ومصانع لمنتجات السيليكون والزجاج، واللي موجودة بالفعل، لكن لازم نتوسع ونعمل مصانع جديدة كبيرة تناسب حجم الثروات المتاحة. المختصين حددوا قيمة الاستثمارات دي ب$2 مليار، لكن زي ما قلنا الفايدة اللي هتعود كبيرة جدا، وهتضع مصر على خريطة إنتاج الزجاج ومنتجات السيليكون عالميا، وهتكون مصدر دخل كبير هيزود الناتج المحلي وهيخلي مصر واحدة من أغنى دول العالم في حالة استغلاله بالشكل الأمثل. السؤال المهم، هل هنقدر نستغل الكنز ده؟
خلينا أقول لحضراتكم أنا شخصيا متفائل جدا إن الدولة الفترة اللي جاية هتشتغل على استغلال رمال السيليكا بشكل كبير، وده لأكتر من سبب. أولا مصر حاليا عندها القدرة المادية وكل الإمكانات إنها تعمل أي استثمار مهما كان حجمه أو تكلفته، وشفنا الكلام ده في موضوع استغلال الكنوز الطبيعية زي الثروة المحجرية من رخام وجرانيت وثروات الرمال السوداء، واللي اتعمل ليها أكتر من مصنع في رشيد ودمياط والبرولوس وبورسعيد وغليون عشان نقدر نستخلص ركاز المعادن اللي بيدخل في صناعات كتيرة. نفس الكلام هنا في موضوع الرمال البيضاء، واللي بتعد كنز طبيعي ما يقلش أهمية عن الرمال السوداء وربما أهم، لأن رمال السيليكا زي ما قلنا بتعتمد عليها كل الصناعات الحديثة بدون استثناء. عشان كده الدولة انتبهت لضرورة استغلالها. وثانيا في خبر على لسان وزيرة الصناعة والتجارة بيقول إنه قريبا هيتعمل مصنع هو الأكبر من نوعه في الشرق الأوسط، هيكون متخصص في صناعة خلايا السيليكون اللي بتدخل في صناعة الخلايا الشمسية، واللي هتكون بداية طفرة صناعية في المجال ده إن شاء الله.